حلوين خواتمك كثير. خير شو في كمان؟ ديري بالك عليهم لتضيعهم مرة ثانية. أنا عارفة كثير منيح شو عم بعمل. ليش بينهز بدنك كل ما حسيتيها قريبة مني؟ كانت صاحبته لأبوك. إذا هي بتستفزك لأنها كانت رفيقة جوزك. هلا ورايح منك على بعضك أبدا، ما بتطلب برضاي. آخر الليل. لورا ودوري بيشتغلوا بشركة وسام وصلاح. شو؟ يوميا بعد الأخبار على ال MTV.